Salam alaikum les bnat, j'espère que vous allez bien. Alors, je vais comme avec une nouvelle vidéo. Quand vous voyez le titre, alors راح نحكي لكم على les produits favoris تاعي du moment. يعني المواد اللي راني نستعملها ولا les produits يعني المستحضرات اللي راني نستعملها واستعملتها يعني من قبل ومازال نزيد نشريها ونستعملها لانها لي جوست توب. والحاجه اللي مليحه انه مانيش حنهضر لكم على مستحضرات شغل اللي تكون باردون يعني ماركات متوفره غير في فرنسا. نو راح نحكي لكم على ماركات تصيبوهم يعني في الجزائر ولا كاين اللي جبتهم معايا من الجزائر. enfin حاجه ثلاثه حاجات ولا برك اللي جبتهم من الجزائر ولا حاجات واحد اخرين راني نستعملهم نشريهم منا ومازال نزيد نشريهم مي تصيبوهم في الجزائر. دونك اون فا كومونسي تو سويت نسيي برك باش لا فيديو ما تكونش شويه طويله بيان سور. الوغ الحاجه الاولى راح نهضر على كوتي ماكياج. دونك راح نبدا بهذا لو فون دو تان بودره. فوالا دوك نفهمكم بالوحده. alors comme vous voyez كاينين ثلاثه نهضر لكم بالوحده. alors هذه تاع جولدن روز هاي ليك بون لا كولور توجور نقول لكم ما نقدرش نعطي لكم نقدر نعطي لكم انايا با بروبليم مي شغل كل وحده اللون تاع البشره تاعها صافي ماشي فورسيمون اللون هذا اللي راح يوالمكم. مي الا راكم مهتمات ولا وحده عندها لا كولور تاع البشره تاعها كيما انا الوغ سي نيميرو 5. الوغ هذه تاع جولدن روز هاي ليك نوريكم كيفاش جايه لداخل. هذه الداخل جايه على بالكم ليك فون دو تان كاين اللي مايله للصفوريه وكاين اللي مايله للغوز. هذه مايله للاصفر مايله للصفوريه. واش نقول لكم الي جوست توب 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 هبال. enfin ماشي هبال وي مي بور موا انا كي ندير لو فون دو تاعي ليكيد هادي الفيكسو تري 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 بيان وتشد. وسكي بيان كي تاخذوها انصحتكم انه تستعملوا فون دو تان هادي البودر بالبانسو افيك ان بانسو ماشي بهذوك البونجات هذوك باسكو فون دو تان بعد تحجر لكم في بلاصه واحده. الوغ استعملوا بانسو. انا ماوش عندي هنا سينو كان وريت لكم ديروا هكذا تنسفوا لو سوربلي ولا تنفضوا هكذا اي فوز ابليكي سور لو فيزاج تاعكم يعني تحطوه على البشره تاعكم. سكي بيان سكي تشوفوا اللون تاعها عامل هكذا وحامق تو جو سي دو فير ان سواتش مي الي با تري تري شوفوا بون سي سور جي ان بروبليم تاع لا لوميير فوالا مي ما تطلقش بزاف الغبره تاعها لا بودر يعني تقدروا تستعملوها فاسيلمون ما تتحجرش في بلاصه واحده ولا زوج. لا كولور تاعها بور مو انا تعطيني يعني في ناتورال يعني جوست تبت لي هذاك الفون دو تاعي اللي كيد السائل الي جوست توب. السومه تاعها ما نقدرش نقول لكم شحال السومه باسكو ما على باليش باسكو هذه ما شريتهاش ما شريتهاش. شي با كانت واحد الحصه تاع صباحيه نسيت كامل اسمها تسمعوا الحصه هذيك ويعرضوا ضيف ومن بعد يديروا سؤال للمشاهد وهذاك السؤال يكون حول الضيف هذاك زعما مين جا ولا واش من المنطقه تاعو ولا واش يعمل ليتو. انا عيطت لهذيك الحصه فوالا عيطت لهذيك الحصه تاع صباح الخير وجاوبت على السؤال تاع هذاك الضيف وربحت. واش نحكي لكم لي في ساك قد هكا تاع جولدن روز عمر بلي برودوي تاع جولدن روز. كاين بيان سور اللي عجبوني كاين اللي ما عجبونيش مي كتر خيركم كي تجي حاجه كوم سا غراتوي سي نورمال. دونك فوالا هادي مي بالك ما ديباسيش 70000 بالك ما نقدرش نقول لكم اكزاكتومون. سينو عندي هذه تاع فلورمار راهي باينه بليك ها ما قعد فيها والو حفرتها كامل. هذه لا كولور تاعها رايحه للغوزي مش كيما هذيك جايه رايحه صفوريه بزاف هايله ريحتها تهبل تريح كيما لي غوج على فغوج هذوك تاع بكري هذوك ماشي بكري مي ريحتها تهبل. كيف تفيكسي تري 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 بيان لو فون دو تاعكم ليكيد ونستعملها بيان سور افيك لو بانسو. هذه سي بيشي كريم نيميرو 197 فوالا. هذه دير 45000 وفي شي بلايص تصيبوها 35 الف مي ما ديباسيش 45000 ولا 40000. الي جوست توب. في لورمار نستعملها بزاف انايا لانتي سيرن ولا لا بودر ولا كاين بيان سور حاجه تعجبوني كاين حاجه ما عجبونيش مي هذه الي جوست توب. ساعات اللي ما تحبش دير فون دو تان ليكيد تقدر تستعملها غير هي افيك لو بانسو اي فو باسي جوست كوم سا. سينو عندي هذه تاع فيت مي مايبلين مات بيرلس
مات بيرلس. هذه عندها لي في مات، يعني اليمين، يعني تقضي كامل على الزيوت اللي يكونوا في البشره. هذه نيميرو 130 130. لا كولور تاعها رايحه ان بو لو روزي، بوتيتر هنا تبان لكم بيج، مي اون فيريتي رايحه لو روزي. نسيت ندير لكم ان بتي سواتش مالغري كو جو سي ما تبانش مليح، مي بون كوميم هاي اللي تبان رايحه ان بو روزي. لودور تاعها لي مانيفيك. وهذه كي هي تستعملوها وحدها تعطي لكم نتيجه وي، مي لو كان تستعملوها مع لو فون دو تان تاعها تاع فيتمي يعطيكم لو رونجو، تعطيكم نتيجه يعني احسن واحسن. السومه تاعها شويه غاليه. انا هذه مشيتهاش من فرنسا، كي حبطت للجزائر فاكونس شريتها. نورمالمون الا ما كذبتش، الا ما نسيتش ثاني، نورمالمون شريتها 100 ولا 120 الف ولا بالك 90 الف. ليسونسيال ماشي شويه غاليه، مي بارابور زعما هادوما فوالا بارابور الفلور ماريغولد الروز. دونك هذه الا تلاقيتو بها ولا كش وحده رايحه عروسه وحبات تدي معاها دي بون مارك، ننصحك بهذه. مي شري لها لو فون دو تاعها ليكيد، نعطيك ان ريزولتا عسل. on reste toujours في le fond de teint. دوك حنا نهضر لكم على le fond de teint liquide. انا هذا نستعملو depuis peut-être depuis longtemps, enfin ماشي longtemps mais quand même. L'Oréal Paris هذا c'est infaillible mat 24 heures. هاوليك كيفاش جاي. la couleur تاعو c'est 20 sand. il est juste top. كي نقول لكم صح وجهكم ما يزيدش انا في لا فان جورني ما نصيب هنا شويه زيوت، يعني في لا زونتي هنايا يتو. مي مع هذا اقسم بالله ساعات ما نديرش كاع لا بودر، يعني ما نبودريش كامل وجهي، مي هذا يشد لي. وكي ندخل العشيه ما كاش هذوك الزيوت لا فيريتي. يعني كما يقولوا ما عندي شراكه مع الماركه، ما راني نربح دراهم، ما نكذب على بنات الناس. كي نقول لكم يلي جوست توب، يلي جوست توب. لو بري تاعو سا ديفير من بلاصه لواحد اخرى، مي انا شريتو 120 الف فوالا. دونك الا تلاقيتو به غير شريوه، خاصه اللي عندها البشره تاعها تزيت بزاف، ما عندي ما نقول لكم فيه فوالا. سينون اوسي عندي توجور دو لا مارك فلورمار، هذا اللي بيان سور تشوفوه دائما في لي توتو ميك اب تاعي، اللي نوحد به اللون تاع لا بوبيير تاعي، تاع الجفن يعني تاعي. هاوليك il est beige, voilà quand vous voyez, désolé هنا الميغوار يدير شويه la lumière. donc voilà هاوليك. ولا كولور تاعو قلت لكم جو سي با ما عندهاش اسم، مي رقم 51 نيميرو 51. هاوليك الا لقيتوه البنات غير شروه، باسكو كاين اللي يحبوا يستعملوا كي يديروا فون دو تان، يديروا فون دو تان ولا بودر ولا ليكيد ولا، مي نو انا ننصحكم ان تكون عندكم ان فار بوبيير سبيسيال كيما هذا. تحطوا دابور لونتي سيرن، يعني مزيل الهالات السوداء اللي تحطوه هنا هو اللي تحطوه دابور في لا بوبيير تاعكم، ومن بعد تفيكسيوه بودره كيما هذه يكون لونها نفس لون لابو يعني البشره. وشحال شريتو 30 الف فوالا. سي سور كو هاد الماركه ما كاش هنا في فرنسا، دونك نشري انايا وكي يخلص لي ساعات كي تكون جايه ماما نقول لها، جامي قلت لها اون فيريتي كل ما نروح نشري انا، مي هاد الخطره نقول لها تشري لي زوج ولا ثلاثه، باسكو ما نقدرش نعرف وقتاش نحبط للجزائر وقتاش ما نحبطش فوالا. سينون نروحو لو كوتي غلوس ولا روج على ليفر مات. عندي هاد لي دو تاع بورجوا. الوغ هادوما شريتهم لتصديرتي، دونك انا تزوجت في عرسي درتو مو ديسمبر 2015 ولا 16 خاليه. عبالكم تالمون لو طون باس فيت توجور جو سوي ديفنو مامون وريسبونسابيلتي، اقسم بالله غتولوا دوك لي دات كاع تنساوهم. دوك تقولوا لي بتدخل تحت في لي كومونتير يقولوا لي تبهديله ونسيتي لا دات تاع عرسك. ما نسيتهاش، مي اكيد اهل المزوجين والسون مامون يفهموا تري بيان بلي تنساو حتى لانيفرسير تاعكم. بريف دونك انا هادو استعملتهم التصديره تاعي. دونك لبست اون روب بلونش كورت ولا لا روب بلونش نعرفوها، درت لو روج. وكم الكراكو تاعي اللي شفتوه ديجا في لا فيديو، راني حطيت لكم فيديو تاع تصديرتي اللي ما شفتوش تروح تشوفوا. درت معاه هدايا، دونك كنت نبدل لي روج عليه جوست على جال لي فوتو جونغ بور شونجي ان بو. دونك هادوما انا كي شريتهم هذاك الوقت كانوا يديروا 120 الف، مي دوكا السومه تاعهم حبطت وقيلا راهم يديروا 80 الف ولا 70 الف فوالا. دونك ندير لكم ان بوتي سواتش سي فو فولي ونعطيكم لو نيميرو. دونك فوالا هذا هاوليك سان غرونا ولا بوردو سي فو فولي، وهذا سان روز رايح ان بو للموف. دونك اي سون مات هادوما كي ديروهم سيغ لو كو يبان لكم غلوس، مي يفو تخليو له الوقت تاعو باش ينشف، ما يطولش ميم با 5 مينوت ينشف. دونك هاوليك هذا لو غرونا لو بوردو، وهذا روز رايح الموف
voilà. Si vous voulez la couleur, alors هذا le grenat, la couleur numéro تاعو c'est 8, donc هذه l'édition Velvet. Voilà, édition Velvet, je sais pas ما يبان لكمش هنا, mais voilà, édition rouge Velvet. هنا راهي تبان شويه. هذا le rouge numéro تاعو 08 وهذا le rose numéro تاعو 06. Donc 06 08. Je sais بليك ما تبان لكمش, mais نعطيت لكم les références. فوالا, هادوما يسون جوست توب. اللي حبت تديهم معاها في تروسو ولا تقدرتها تبدل ولا ميم بور لي بتيت فات ولا ويشد. حسبوا شحال عندي ملي تزوجت, قريب عامين, قريب بيانتو ندير عامين ومازالوني. دونك فريمون نستعملهم, ما يعني ماشي ما نستعملهمش باش قعدوا لي ولا نستعملهم, مي يشدوا تري بيان باسكو ان فيت كي تفتحوه وديروا افيك غير تخرجوه هذا يدير لكم كامل لا ليفغ ويزيد يقعد لكم باش ما تزيدوا تحمقوا يعني كالطاري. دونك vous êtes pas obligé à chaque fois تزيدوا ديروا لا ماتيير. دونك جوست avec la première sortie تاع لو بانسو يابليكي لكم. سينو عندي هذا يتمحط لا مارك تاعو, مي لا مارك تاعو تاع ايفر بيوتي. دونك هذا نموت عليه, يدير وقيل 10,000 ولا 15,000. فوالا شريه قليل. هاي لك لا كولور تاعو نسواتشيها لكم. سا مارون, مي سا مارون مات, فريمون تري مات. il est juste top. راني دايراتو في لا فيديو, مي راني دايره فوقو واحد اخر دوك نوريه لكم بيان سور. هاوليك نيميرو تاعو 23. فوالا 23. جيسبر ما تخرج لكمش بالمقلوب باسكو جو سي كاميرا تخرج بالمقلوب. il est juste top وما كاين جوست هاد لا كولور. دونك اللي تحوس على روج اليف رخيص ويشد توت لا جورني. دونك هاوليك سي ايفر بيوتي وتصيبوا عندهم كاع لي كولور. انا في هذاك لو مومون شغل قلت بوتيتر زعما ماشي بالك ماشي مليح نتستيه برك, مي لو كان كنت عارفه بليك زعما فريمون يدون هاد لو روندو ويشد, لو كان شريت كاع لي كولور ما نبقاش نشري داك كيكو ولا لوريال ولا على بالكم. سينا عندي هذا نيكس لانجوري, هو راني حطاتو فوق هذا. دونك درت هذا هنايا ومن بعد بوغ كليرسير درت هذا نيكس لانجوري. هذا نيكس يتباع في الجزائر, راهم يجيبوه صحاب الكابا, تصيبوه في بن جراح, تصيبوه عند كاليكسا, تصيبوه بلان دو ماغازان جابوه هادوما يجيبوهم كابا بيان سور. انا شريته هنا في فرنسا نورمالمون 5 ولا 7 اورو. دوك نسواتشيه لكم. هاوليك جايباش كريم, هو من الاول يبان كون كريم مي من بعد نشوف يولي مات. فوالا كون فو فوايي هنايا يولي مات. وانا هذا نستعملو باسكو ساعات كنستعملوه وحده في لي ليفغ تكونوا ماشي ماكيين, تبان لكم لا كولور بزاف يعني فاتحه بزاف و سي با بو. مي كي تكونوا بيان ماكيي وديروه وحده il est bien. sinon نستعملو انا باش نكليرسي, صافي كي نكون دايره روج على بوغ كليرسير, كي نكون دايره روج على مارون تري فونسي ونحب نعطي ان روندو ان بو كلير, نحط هذا فوقو. وتقدروا تحطوه فوق نيمبورط كال كولور, لو روز ولا لو مارون, ماشي اوبليجي زعما كوم هو جاي باش تستعملوا المارون, نو. دونك فوالا هاي لك لا كولور تاعو. ولا حبيتو لا ريفيرونس تاعو سي دوك نقول لكم سي لو ليبلي 04. ليبلي 04. فوالا. دونك بور المومون كملنا كوتي ماكياج. دوك نهضر لكم على كوتي ماسك. اللي كانوا يتبعوا لي لايف تاعي في الجروب فيسبوك تاعي على بالهم على واش حنهضر, واللي ما على بالهمش دونك حنقول لكم. اي وي سي هذا لو بلاك ماسك تاع لي بوين نوار. دونك لا مارك تاعو ما عندوش الحمد لله سمحولي ما عندوش اسم هكا زعما الفوق ولا, مي يسابيل بلاك ماسك. فوالا يسابيل بلاك ماسك. دونك اكزيستي اون ساشي هكذا و اكزيستي اون توب كوم سوسي. دونك انايا كانت ماما هضرت لي عليه, حبت للجزائر كانت شرات لي واحد كيما هذا, قالت لي سييه الا عجبك. مي كوم سييتو عجبني ديت لها هذا تاعها وزدت شريت هدايا. دونك سي نورمال سان بلاك ماسك, لا كولور تاعو الي بلاك. فوالا نورمال. و سا باز دو شاربون يعني فحم طبيعي بيان سور. تحطوه في تحبوا كاع لو فيزاج ولا تحبوا غير المناطق اللي عندكم فيها لي بوين نوار. دونك انا لا توت بروميير فوا درتو في كاع لي فيزاج تاعي. ما نقولكمش كي تنحوه يوجع يقتل مي نورمال تحسوا برك هذيك خاصه يكون عندها يعني شعيرات في وجهها, تحس ملي يكون وجهها ماشي فيه شعيرات بزاف ما تحسش بزاف. الوغ بور اتر اونيت قسم بالله غير ينحي لي بوين نوار من الاعماق.
سكي بيان اوسي سي كينحي مع هذوك الشعيرات ديال الزايدين، ومام كيعاودوا ينوضوا ما ينوضوش حارشين كيما كيتستعملوا اون كريم ديبيلاتوار ولا كالك شوز. دونك هذا الصغير يدير 25000 وهذا الكبير وقيل شريتو 80000 ولا 90000. مي لي بري على بالكم بلي كيما المنطقه الاخرى يختلفوا، هذه اوني داكور بور سا. دونك الي جوست طاب البنات اللي ما شراتوش غير تشريه ويشد. حسبوا انا التوب هذا شريتو كيهبط للجزائر موا دوت، هبط لو 1 اوت واستعملته كي كنت لتما واستعملته كي جيت ورانا لو موا ديسمبر ومازال شاد لي ومازال معمر. ديروا غير شويه سا سوفي. سوف كو ديروا شويه يعني اون كوش شويه خشينه باش كي تجوا تنحوه يجيكم ساهل. دونك تقدروا تابليكيوه حتى دو فوا بار سيمين، تحطوه على وجهكم. هما يقول لك هنا نص ساعه، مي الا كنتي حطيتي في كاع وجهك ولا حطيتي طبقه سميكه سي سيغ بلي تطول باش تنشف. دونك الوقت ما تقدروش اوبليجي تتبعوه هنايا باسكو على حسب يعني البشره تاعك وقتاش تمتص هذاك البرودوي وينشف. دونك غير تشوفوه نشف تقدروا تنحيوه. فوالا. سينو عندي هذه لا كريم تاع لو كور بلوتو سان لي هيدراتون تاع لو كور تاع الترا دو غارنيي بيان سور. انا هذا مخدوم كريم دافوان اي لي داموند بلانش. دونك كريم دافوان والحليب تاع لي زاموند اللي هو اللوز. فوالا. هذا سي بور لا بو سيش اي سنسيبل. انا عندي بشره تاعي جافه وحساسه، دونك هذا يولني تري بيان. لا تكستور تاعو الي جوست توب. فوالا اوب هاي ليك. ولودور تاعو ما نحكي لكمش، ويلي يدغات تري تري بيان لا بو. اسكي بيان سي تقعدي تريحي كي ديريه يعني peut-être après l'épilation ولا après une petite douche ولا تضغطي لابو تاعك، ولا حتى في الليل كاين اللي يحبوا يضغطيو لي مان ولا بون. انا هذه ما نستعملهاش في الفيزاج تاعي، دونك ما نقدرش نقول لكم سي كوا كوم جي اون بو تري سنسيبل. دونك ما نحبش نخلط. جو سي با اللي تقدروا تحطوه في لو فيزاج هنا، مي سي با ايكري. فوالا. هذا شريته انا هنايا نورمالمون 5 اورو، مي تصيبوه في الجزائر راه ندخلو. كاينين كاع لا غام تاع الترا دو، كاين هذا لو بلون، كاين الغوز، كاين حتى ميكسا اوسي الي بيان. مي انا جو بريفير هذه تاع الترا دو، و صافي بلوس دو 4 موا ولا 5 موا ملي شريتها ونستعملها ابري شاك دوش. وفي الليل جو ميدغات لي مايتو ومازالها شدت لي. دونك فوالا جوست اون بتيت غوت سي تري بيان. سينو عندي اوسي باردون. سينو عندي اوسي هاد لو ميسيلير تاع ايف روشي. دونك ايف روشي راهم كاينين بارتو في الجزائر فاتحين. دونك انا هذه كيفاش نستعملها سوا نديماكيي بها ديريكت افيك ان كوتون بالقطن، ولا نستعملها باش نحي بها البقايا. يعني كيفاش ناخذ القطن تاعي، ناخذ ديماكيون نديماكيي لو فيزاج تاعي ونخليه كي ينشف شويه. كاين سيغتان ديماكيون اللي لازم تغسلوا وجهكم مور ما ديماكيو، وكاين اللي لا. انا باغ اكزومبل تاع ايفغوشي نستعملو ماشي لازم تغسلي وجهك، سي بيان كو يقعد في لو فيزاج باسكو فيه مواد طبيعيه مليح يمتصهم لو فيزاج تاعك. دونك نخليه كي نشوف هذاك لو ديماكيون تاعي ناخذ قطن ونزيد نستعمل هاد لو ميسيلير. سي انكرويابل، تنحي لكم حاشاكم كاع هذاك الدود والقشره. حتى اون ديري تقولي سي با بوسيبل. انا بارفوا جو مو دي سبحان الله، هذا وندي ماكييت ونحيت كلش مي مازالوا كاينين حاجات تنحيهم هاد لو ميسيلير. elle juste top. le prix تاعها je me rappelle pas شحال شريتها هنايا في فرنسا، والله ما على بالي شحال. يعني في الجزائر تكون ما ديباسيش 70000 ولا 80000 وتشد. دونك اون سول غوت تحطوها في القطن تخدم لكم كاع لو فيزاج الي جوست توب. الا لقيتوها غير شروها. سينو pour finir on va finir avec un petit parfum. Et oui, c'est pas le vrai. Normalement, le vrai c'est Olympia, t'as pas Rabanne. Le vrai râle bzaf, c'est clair. Jusqu'à 2 millions, 3 millions, على حسب لي مليلتر. مي انا هادي كنت في الجرف مع ماما، ومن بعد دخلنا الحانوت باش نشوف هذا لو بلاك ماسك الا كاين. دونك هذا شريته في الجرف، ومن بعد قاعده نشوف دي ميني بارفان هكا، وكانت واحد المراه جازت وتيستات ولودور سيتي فريمون باسكو انا هاد لو بارفان سييتو اون فري ماشي عندي انا، مي سيتو في المغازان تاع سيفورا. دونك على بالي كيفاش يريح. قاعده نقول سبحان الله اون ديري لو ميم. ومن بعد المراه راحت وانا قعدت غير يعني فليت هذاك لو مغازان، قلت بالك نسيب دي برودوي كي فو لو كو. هذاك الحانوت كاع قاعد يريح. ما قلت له هذاك اللي يبيع كومون سا سفي، قال لي فوالا، وقسم بالله غير يقعدوا زعما ماشي زعما باش نبيع لك ولا. قال لي مي الحاجه اللي تباع لي دو بلوس سي هذا.
تاع باكو رابان اولمبيا، شريتو 50,000. وي 50,000. لودور تاعو اكزاكتومون كيما لو فري بارفان. دونك شريتها غير 50,000. فوالا اللي تحب ان بارفان بور تو لي جور. و جو تروف كهكا كوم لي ميني، تحطيه في ساك تردي معاه كل يوم، ماشي ثقيل بزاف. وعنده كاع لي مارك تاع لي بارفان، دوك زعما لي بارفان شير ولي غروند مارك كامل عنده هكذا دي مينياتور، وكيف كيف 50,000. دونك داك الحانوت جاي في الجرف. الا حبيتو فوالا بارفان اللي يشد ويشبه لو فغي وماشي غالي، هاوليك. جو سي با الا يتباع في ماغازان اخرين، مانيش في الجزائر باش نقدر نقول لكم، مي الا رحتوا للجرف دونك فوالا je vous le conseille. Donc voilà, j'espère que la vidéo تاع اليوم تكون عجبتكم. ان شاء الله نكون كنت خفيفه ظريفه عليكم. ان شاء الله سورتو لي برودوي والمعلومات اللي عطيتهم لكم يكونوا فادوكم. نقول لكم يعطيكم الصحه بور تو، بور لو ميساج، بور لا فيزيت تاع لو جروب ولا اي حاجه. ميرسي بور لي زونكوراجمون. تهلاو في روحتكم، في لي بارون سورتو. نتلاقاو في لا بروشين فيديو. سلام.